أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك أول وهو من أعظم الأوصاف الإخلاص لله جل جلاله. فالعمل لا يقبله الله عز وجل إلا إذا كان خالصا لله جل جلاله. قال الله عز وجل: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وقال سبحانه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. وقال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله أي نية وقصدا فهجرته إلى الله ورسوله أي ثوابا وأجرا. وكذلك أنت أيها الحاج، إذا خرجت من بيتك ومن بلدك أتيت إلى هذه البلاد نية وقصدا لله جل جلاله، لا تريد بذلك لا رياء ولا سمعة، فيقع الأجر على الله تبارك وتعالى. ولذلك ينبغي على الحاج أن يراجع نيته وأن ينتبه إلى ذلك كثيرا. فبعض الحجاج قد يخسر المال
ويخسر الراحلة ويودع الأهل ويتعب بدنه ثم يرجع من الحج ولا أجر له. لماذا؟ لأنه فقد الإخلاص لله جل جلاله. ويتذكر كذلك أن الجزاء والثواب هو من عند الله عز وجل، فلا تلتفت إلى الناس، لا تبتغي من الناس ثناء ولا مدحا، لا تنتظر منهم شيئا، وإنما يكن قصدك أن تريد الله والدار الآخرة. إذا هذا أول وصف وأعظم وصف من أوصاف الحج المبرور، أن يكون خالصا لله جل جلاله مبتعدا عن الرياء. أسأل أن يجنبنا وإياكم الرياء. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا، اللهم اجعل سعينا سعيا مشكورا، اللهم اجعلنا وإياهم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. حجاج بيت الله الحرام، ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل أي العمل أفضل، فقال عليه الصلاة والسلام: إيمان بالله ورسوله. ثم قيل: ثم ماذا يا رسول الله؟ قال: الجهاد في سبيل الله. ثم قيل: ماذا بعد يا رسول الله؟ فقال: حج مبرور. وفي الصحيحين قال صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. وثبت أيضا في الصحيحين قوله صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فضل عظيم نسأل الله من فضله. وفي حديث ابن مسعود قال صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. والحجة المبرورة ليس لها جزاء إلا الجنة. إذن الحاج إذا استشعر هذه الفضائل العظيمة، فضائل الحج من الجزاء بالجنة لمن كان حجه مبرورا، كذلك أن الإنسان يرجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه بعد أن يتم هذا الحج، فإنه ينبغي عليه أن يحرص على أن تكون هذه الحجة حجة مبرورة، وأن يأتي بالحجة كما فعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Setelah Syekh Radhiyallahu Ta'ala memanjatkan puja dan bersyukurnya